mes chers. Notre leçon pour aujourd'hui, c'est l'eau dans notre environnement. L'eau est omniprésente dans notre environnement. بمعنى أن الماء متواجد في كل مكان في البيئة ديالنا. Il occupe 70% de la Terre. D'ailleurs, c'est pour ça qu'on l'appelle la Terre la planète bleue. حيت كيشكل الماء فيها 70% من الكرة الأرضية. داكشي علاش كنسميوها بالكوكب الأزرق. غتكونوا فايتين سمعتوها بأن الكرة الأرضية كنعيطوا لها الكوكب الأزرق. Alors, pour bien comprendre la leçon, la première question qu'on doit poser, c'est quels sont les réservoirs naturels de l'eau. يعني الخزانات الطبيعية من كيجينا هاد الماء. يعني أول سؤال, la première question هي où trouve-t-on de l'eau sur Terre? Sur Terre, l'eau se trouve dans les océans et les mers. يعني المحيطات والبحار. النسبة ديالو 97.2%. 97,2%. Aussi dans les glaciers et les calottes glaciaires. يعني في المناطق الجليدية والقمم الجليدية. مناطق كتكون فيها درجة الحرارة منخفضة جدا بحال مثال القطب الشمالي وكتشكل نسبة 2,2%. Dans les eaux souterraines, المياه الجوفية اللي كتكون تحت الأرض. طبعا كتعرفوا بحال دابا ملي في البادية شحال هادي حتى دابا النيت باقيين باش كيسقيو الأراضي كيحفروا دي بوي, يعني كيحفروا ابار. مين كيجي داك الماء كيبقاو يحفروا يجيبوا الالات وكيحفروا حتى كيخرج ليهم الماء. مين كيخرج هذيك مياه جوفيه كتكون في باطن الارض. سي دلو سوتيرين. وعندنا بنسبه 0.6%. داكشي علاش دابا ولا واحد القانون اللي كينظم حفر الابار. ما يمكنش تحفر بئر بدون رخصه, لان الدوله اللي لقاتك كتحفر بئر بدون رخصه عندك توابع قضائيه. لاك اي ريفيير 0,01%. اي لاتموسفير اللي هو الغلاف الجوي النسبه ديالو 0.001. هو اصلا ما كيكونش كيبان لينا. شنو هاد النسب؟ Qu'est-ce qu'on remarque? Le plus grand réservoir d'eau sur Terre est celui des océans et des mers, qui contiennent de l'eau salée. يعني الماء مالح. ما يمكنناش حنا كإنسان اللي كنعيشوا على الماء العذب دو لو دوس اننا نستهلكوا لو سالي الماء المالح. L'eau douce, c'est une source rare. فين كنلقاوها؟ Elle se trouve dans les glaces, يعني glaciers, calottes glaciaires. Ça, c'est de l'eau douce. Dans les eaux souterraines, les lacs et les rivières. إلا لاحظنا راه هي واحد النسبة ضعيفة قليلة. Elle représente moins de 3% de toute l'air sur Terre, de toute l'eau sur Terre, pardon. يعني 3% في الكرة الأرضية راه مقارنة مع لو سالي اللي 97.2 c'est rien. C'est pour ça qu'on doit la protéger. Car l'homme
a besoin d'eau douce qui peut être bu. De l'eau salée, on ne peut pas le boire. Passons à une autre partie de leçon. حنا دابا فهمنا منين جاونا شنو هما الخزانات الطبيعيه ديال الماء. اوكي، ولكن خصنا دابا نعرفوا شنو هما الحالات اللي كيكون الفيزيائيه اللي كيكون فيها الماء. Les états physiques de l'eau, c'est notre deuxième partie. Sur Terre, l'eau existe sous 3 états physiques. غناخد معكم مثال. بغينا نشربوا الماء، كنمشيو كناخدو نحلو الروبين يخلص ونخبوه في كاس باش نشربو. هذه كاينه ايتا كيكون فيها ليتا فيزيك دو لو. كاين ليتا ليكيد يعني سائل. حنا بغينا نديرو ان جو وبغيناه يكون بارد. شنو كنديرو؟ تكونوا تشوفوا الامهات ديالكم كيشدوا الماء وكيديروه في واحد خاص بلي كلاصون، يعني كنديرو فيه الماء وكنخشيوه في الفريغو. شنو كيوقع لداك الماء؟ كيتجمد، كيولي على شكل مكعبات ثلجيه. ها هو المثال، ناخذوا هذا هنايا. Si on met de l'eau liquide sur ce document A, au congélateur, elle finira en glaçon. يعني هذه l'état solide. حالة الصلبة. Si on la fait bouillir, يعني غنديروه يغلى. بحال بغينا نديرو مثلا نديرو اون تيزان ولا ان فيغ دو تي، يعني اتاي. غنشدو هذا نديرو الماء في المقراج وكنديروه فوق البوطه. ملي كيغلى الماء الا نسيناه خليناه فوق البوطه ونسيناه، راه il finira par disparaître. راه كونوا اكيد المقراج غيتحرق وحتى الا كانت يديه بلاستيك راه غتذوب. انا بعدا فاش كنت صغيره وقع ليا هذه. elle se transforma en vapeur d'eau، يعني غيولي على شكل بخار ماء. ça c'est de l'état gazeuse. alors sous combien d'états l'eau peut-elle exister, pardon. Il y a 3 états de l'eau. État solide, état liquide et état gazeux. Solide comme glace, neige, ثلج، grêle هو تبروري. liquide اللي كيكون في لي لاك، في لي اوسيان، في الشتا بلوي. gazeux vapeur d'eau اللي كتكون invisible dans l'atmosphère. هاد الماء حنا شفنا دابا الخزانات الطبيعيه للماء، شفنا الحالات الفيزيائيه للماء، ولكن هاد الماء ما كتسائلوش انه ما كيساليش. الا جينا نستهلكوه بالكميات المهوله اللي كيستهلكو الانسان غتقول واحد النهار غيسالي، مش يمكن يسالي. وراه حنا اصلا ولاو كيمشيو للتوجه على الحفاظ على الماء. عندنا واحد لو سيكل دو لو، دوره الماء. شنو هاد لو سيكل دو لو؟ شنو هو لو بوت هنايا؟ سي دو رينوفلي لي ريزيرفوار دو. كتجدد شتي دوك الخزانات د الماء كيبقاو كيتجدوا. واحد لو سيكل كيتبعوا اللي كيتجدد فيه هذوك لي ريزيرفوار. نجيو نشرحو هاد لو سيكل دو كومون سا سباس.
Alors, comment ça se passe le cycle d'eau? Pardon. Le cycle d'eau, أول حاجة, sous l'action du soleil, l'eau des mers, des océans, des lacs s'évapore. Sous l'action du soleil, d'eau, des mers, des océans, des lacs s'évapore. شنو كيعطينا؟ شنو هي s'évapore؟ يعني كيتبخر. شنو كيعطينا؟ كيعطينا لا فابور دو، يعني هاش الشمس ملي كتكون سو لافي ديال هاد، سمحوا لي السيلو مبغاش يكتب ليا، سو لافي ديال هاد الحراره وهاد الشمس، هاد الماء ديال البحار و لي زوسيون و لي ريفيير سيفابور. وهنا كنهضروا على لي فابوراسيون، مرحله التبخر اللي كتعطينا هنا فابور دو. La vapeur d'eau se transforme en nuage. ملي هذيك البخار ديال الماء كيولي كيتحول لسحاب. Le vent pousse, الرياح، le vent pousse les nuages. يا من بعد كتولي عندنا الكوندونساسيون. الا شفتوني راه رسمت هنا واحد النياج كبير، يعني وقع التكاتف ديال هاد لي نياج، يعني الكوندونساسيون. جات مرحله كوندونساسيون. من بعد selon la température، يعني على حسب درجة الحرارة، l'eau se transforme en pluie ou en neige، يعني كيكونوا des précipitations، تساقطات. précipitation، هادوك التساقطات على حسب درجة الحرارة سواء كتكون عندها جوج حالات، سواء دي بلوي يعني تساقطات مطرية، أو ناج تساقطات ثلجية. مورا دوك التساقطات المطرية والثلجية كيكون l'infiltration. l'eau s'infiltre، كيدخل dans le sous-sol، يعني هنايا infiltration، ها هو هبط كيدخل هنايا l'infiltration. infiltration. هاد الانفلتراسيون ملي كيدخل هاد الماء هو اللي كيمشي لنا كيدير لنا المياه، كذلك المياه الجوفيه لو سوتيرين. كاين عاوتاني ملي كتذوب الثلوج وكتنزل الامطار، سريان جريان المياه كيكون عاوتاني الغوي سيلمون. pour s'infiltrer dans le sous-sol pour donner des eaux souterraines، هي اللي قلت لكم، d'une partie ruisselle sur la surface، يعني هذه اللي كتذوب لا نيش والامطار كيكون جريان ديال المياه هو غوي سيلمون. وكاينه المياه اللي كتدخل داخل لانفلتراسيون. من بعد هنا سمحوا لي نشوف، ها هي انفلترات، وكاين
هنا المياه عاوتاني اللي كتخرج حتى هي كلها، هاد المياه كلها لي ريفيير هما لي لاك il ramène l'eau vers la mer. شنو كنلاحظوا؟ رجعنا للبوين ديبار، داكشي علاش كيتسمى لو سيكل دو لو. لو سيكل دو لو كاينه الايفابوراسيون اللي هي مرحله التبخر، موراها الكوندونساسيون اللي هي التكاتف ديال السحاب. ملي كيتكاتف كيعطينا التساقطات المطريه او الثلجيه، دي بريسيبيتاسيون، تساقطات. ملي كيهبط دوك التساقطات كتعطينا الجريان المائي، غويسالمون، سوا لانفلتراسيون. ومن بعد كلشي il se jette vers la mer et les océans. Cycle de l'eau. كنتمنى نكون انني بسطت لكم الدرس بما فيه الكفايه. موعدنا في درس مقبل، حصه مقبله ان شاء الله. الا ما فهمتوش شي حاجه خليوها لي طبعا في التعاليق، وكنتمنى انني نكون خفيفه ظريفه عليكم. وشكرا للمتابعه، وما تنساوش الكلمات الزوينين ديالكم، التعاليق الزوينين ديالكم، ولا لايك، وبيان سور لما مشاركينش في القناه تشاركوا وتفعلوا جرس. والى اللقاء في حصه مقبله ان شاء الله.